حبيبي ريان ملك الشخصيات ورقم واحد. طبعا فاز بشخصية رقم واحد الأول شخصية لوفي، والآن شخصية والله أنا ما أعرف لها وش اسمها. إيش اسمها يا ريان؟ توما. وحقيقة أزعجوني المسؤولين في البوليفارد، المسؤولين عن الشخصيات وعن كذا، وقاموا يغروني انه لابد ان يشارك مع زملائه في الشهر والنص الاجازه الصيفيه، وقلنا وشرطت عليهم انه ما هو لازم يوميا، يعني قالوا خلاص يجي 3 ايام في الاسبوع او 4 ايام كافيه. تسلموا، وانا اثق في هذا الولد. يلا ماشي مع السلامه. صديقي طبعا هو